جنب، اجنب. يا الماء دير شي جي نزلو هاد الموتور، الله يجزيك بخير. يلا سيدي. حنا خير. زين زين زين، زيد. منا لا يخطيك عليا يا سعيد، هنيتيني من فراكه. واش انت كتزغرتي بها نعاودوا العرس ولا ناوية؟ ايوا شنو؟ انا راني بغيت الجيران كلهم يعرفوا باللي زماني شرا ليا ماكينة ديال الصابون. انا راه ما عندي سوق في الجيران يا مراتي العزيزة. وانا راه عندي فيهم السوق يا راجلي العزيز. العرض ديال وجه الله الا ما يهز علينا كرتون خلينا نترزقوا على الله. وسع خاطرك السي حمدي، وسع خاطرك، الله يرزقك شي ماكينة. يلا زيدي زيدي نزل الماكينة الصابون الله يصبرنا. زيدي ديري ما تعاود. ما تقلقش السي حمدي، وسع معنا خاطرك، الله يجزيك بخير. ديري ديك، زين زيدي زيدي زيد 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 زيد. غير شوية الشريف، غير شوية. صافي سيدي، حنا قادين بشغلنا صافي. هاكا هاكاك. الصحة الصحة والراحة. الله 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 الله. أنا سعيد. نعم. واش بصح هاد الماكينة كتصبن وكتعصر وكتنشف؟ ايه كتنشف وكتعصر وكتيبس وكتفيق من النعاس. العار. هاك هاك قرا لي هاد الكتالوج. قرا لي الكتالوج. مازال بحال الا انا. هاي هادشي بعدا راه مكتوب بالجابونيه. كتبتهم دايرين بحال الحلوة الشباكيه كتشهي. الله يا ربي حمدتك وشكرتك اللي عفيتي عليا من الفريك والعريك. شتي انا ولادك راه طيحوا لي كتافي. دابا اللي سمعك غادي يقول ملي خطبتك ديت معايا الدراري، ياك دابا مرتاحة؟ ايوا رخفي عليا الله يجازيك بخير. ايوا اللي خطك عليا يا راجلي العزيز. اييه غير غرقني كريديات وبرك عليا اختك عليا راجلي عزيز. اجي شحال فيها ديال ال garantie؟ 160 عام. نهار. وارتايا تاع الماكينة راه باقي في ال rodage. معلوم معلوم غادي نتكيس عليها، غادي نصبن فيها غير حوايجي وحوايجك وحوايج الدراري. ايوا حوايج امي وراجلها. امك وراجل امك؟ دابا هاد الماكينة مسكينه بغات تصبن حوايج داك ال mécanicien. ايوا الله يخطك عليا يا زماني. هادشي انا باش كتهلكي ليا صحتي. وراه شوفي يا بنيه، سيري صاوبي لباباك واحد جوج مسمنات، راه امك ملي كانت ديك الذكرى تتصاوب الحرشه لامها. امك دا على بال. واش قافزه. سعيد. اجي. الو الو، لا اسمح لي مع الجيب ديال الجيكيطه متقوبين ودخلت لي التليفون مع التبطين. نعم سيدي. شكون سيدي؟ انا هو. ها ربحت في القرعة ديال المكازه. قاعد الزهر عندي. سير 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 تمازح مع شي حد اخر. شكون؟ سي ابراهيم هذا. اي شد عندكم ماكينة الصابون الصباح. اي عطيتكم التليفون ديالي. ربحت ماكينة اخرى؟ ايه week-end فكادير. اييه الفطور والعشاء. اييه انت تجي عندكم؟ واخا غدا ندوز عندكم غدا. صافي نعم مازال ما ندوز عندكم. لا السي ابراهيم ساعة مبروكه، الله يبشرك بالخير. نعم عز. قضية زينة زين. يومين باكم راهيت في التليفون، راه حنا غادي نسافروا كلنا لكادير. بصح ماما. ايه ها هو جا. السلام عليكم. وعليكم السلام. جات اكادير بابا. اكادير جات حدا اكادير وفلا. ايه يا غادي نمشيو لاكادير. لا لا غادي نمشيو غير انا وماماك. كي شتي السيد قالنا جوج جاو الناس. كيفاش زعما الوالد حنا نبقاو جالسين هنا في الدار؟ لا سيدي كمال الله يرضي عليك، حيت هذه هي ال week-end. وغادي نمشي وغادي تبقاو نتوما مع جداكم حتى نرجعوا. إيه. انا باش نتفارق مع ماما نمشي معاكم. بنتي عندها الحق، انا بنتي صغيرة ما نخليهاش من مورايا. كان عندها الحق وكبينا نديروا لهاد بنتك. ايوا نطلبوهم يزيدونا بلاصة، وزيدون راه حنا رابحين. شتي لا تبعوك انتيا غتخرجي لهم على هاد الربح هادي. اجي سعيد، واش غادي نخلصوا شي حاجة؟ من نوصلوا تما كلشي على حسابهم. كيفاش كلشي على حسابهم اللي وصلوا تمايا؟ ايوا والمركوب شكون اللي غادي يخلصوا؟ لا لا، فكرتني نسيت. قالوا لي غادي يجيو يخلصوا لك الكرا والضو والماء. واش انت حمقى ولا مالكي؟ راه week-end في اكادير في احسن اوتيل فين عمرك كنتي كتحلمي بها. ماما عافاك اليوم باش جيتيني معاك لاكادير شري لي بوجو portable. واخا. هادي ما درتي فيها والو با السعيد، كنتي تقول لمدام غير بلاصة وحده وديني معاك نونسك. واش نقول لك ابا العياشي، فتحت قلتها ليها. وزيدون ماشي المشكل هو مدام، المشكل هما الدراري. دير واحد القضية تكون خير. شنو هي با العياشي؟ شوف شي واحد وبيع عليه هاد التصافيره وهني راسك. لا لا با العياشي، انا بغيت نسافر. وزيدون 17 عام وانا في هذه المدينة، من الخدمة للدار ومن الدار للخدمة، ونهار كاع تنقوم شي congé كندوزو في هذه القهوة هادي. وبيني وبينك نهار جوج مادام ما دوزناش شهر العسل، وها هو جابوا الله بيليكي. بيلي. بيليكي. يلا سيدنا الصباح انتم عاصرين عليا بهذا البراد. وعلاش؟ خلصوني ولا تجمع عليا مخكم. عرفتي دير واحد القضية مباركة مسعوده، هاد البراد غير قيدو حتى المرة اخرى. تر وتر، فلوس البراد ما عندك باش تخلصوا، وفلوس الماكينة الصابون عندك باش تشريها. اياه وصلتك بعدا ولا لا اختنا برقاقه؟ يلا يا نجمع عليا مخكم. حط راه باقي واحد الدقيقة. علاش شربوا لك؟ دير بناقص. شوفي نقصي تاني من الهضرة، ادخلي بلا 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 بلا. على مالي انا ما غاديش نهضر. لا هضري، لكن داكشي يكون طول. هكاك. انا غادي نسد الموتور كي تيقول المثل، سد تلقى ما تحل. ماشي عندك بالحساب سعيد، لا يخطك عليا زماني. حتى انت لا يخطك عليا. يلا. شدي. إيه سعيد، شوف الخير. ديال هاد الماكينة. هادي الروبو هذا. شوف بحال ديالنا، شوف. لا راه هما خواتاتي راه ديالتنا كبيرة على هادي. ايه وشوف راه خصنا مصلوح. نشوف شوف. السلام عليكم سيدي، مرحبا بكم لاله. بارك الله فيك. تفضلوا، الاثمنه كلها مناسبة. لا لا، انا جيت البارح شريت عندكم واحد الماكينة ديال الصابون، بلي ما راه كنت لابس واحد القميجه صفراء ما كانش معايا دخيتي. سعيد شكون اللي كان معاك؟ لا ما كنت هكاك. بصراحة ما عقلتش، ولكن ماشي مشكل، كاين شي ما نقضيو؟ قلتو درتو شي قرعه ديال المكازا وكاينه شي ربحه وصيفطوا لي لاكادير week-end مات يا week-end. سيدي انت السي سعيد المحلول. زين. سعيد اش كتقول هاد الصفريطه؟ هذا راه زين الرجال، سيدك سعيد المقبول، وبلي ما راه خدا في دار الضريبة. ايوا توكلي على الله الحبيبة. سمحي لي، لا سمحي لي، تفضلوا تجلسوا، انا غنمشي نعيط لكم دابا على المسؤول. هكاك. ما عندي ما نتسالك السي زين. Bonjour. Bonjour. سولتو عليا سيدي؟ لا لا، انا هو المسؤول في هذه الشركة. انا السي مسؤول، انا سعيد المقبول، وهذه مرتي زينب، وراه عندنا ثلاثة ديال الوليدات. مرحبا مرحبا. الله يبارك. شربوا نعم سيدي. ايه انا جيب لي شي كاس ديال العصير ليمون. سعيد ما كرهتش حريره حامضه وشي فريت. لو غادي نجيب لك البربوش. شوف الله يخليك جيب لي حتى هي عصير جوج، كاين على زمان المساواة. سيدي مصطفى جيب لهاد الناس واحد جوج عصير. ذكرت ديك السي سعيد. اي واخا. بسم الله. غابر صاحبي. واش دير من الخدمة للدار ومن الدار للخدمة، راه ما كاينش مع من. يا ودي انا كنهضر غابر في التصوير هنا في la carte. دابا ما عرفتش علاش، حيت المدام عندي بدات كنت تصبر الحوايج ما كتقلبش الجياب، داكشي علاش. انا ما كنقلبكش جيابك. لا لا كتقلبيهم، ولكن الفلوس كتهزيهم وداكشي الاخر ما عندك فيه غرض. سي سعيد. تفضل، اش هذا نعمل؟ هذا الحجز ديالكم في اكادير. آه، السفر ضمن هذا l'hôtel. شكرا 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 شكرا. مبارك مسعود سيدي. الله يبارك فيك، الله يبارك. شكرا. زين، تبعني، شكرا. سعيد، سعيد، ها العصير. اجي انت، فين غادي بهذا الليمون؟ واحد السيد ومراته. مالهم؟ ربح واحد السفر لاكادير. هما حنا. هما حنا. بارك لينا. بارك لينا. زيد. سعيد. نعم. ها واحد الكاس داتاي، اما الغدا مازال شوية معطل. اتاي بالشيبه صوبة الحبيبه. سعيد. نعم. الفرحة الماكينة سدت لي الشهيه. انا بالعكس، هذا الصفر جاب لي الجوع. زين، الا جاب الله تغدينا جميع الحوايج. واخ، هات. زين، ياك ما قلتيها لشي حد؟ لا. راه حاجة مستورة تيسخر فيها الله. ايه، راه ما قلتها حتى لحد، قلتها لامي. زين، اش هذا؟ ميمتي. ميمتك؟ سعيد، امي جات كتبارك لينا، زيدوا مرحبا. ربي يخليكم، عقوبه ليكم ان شاء الله. يا امي انت بغيت تفريقوا ان شاء الله. اختي يعطيك السر، صرحي لي شي تسريحه تكون فعلا تاركه. ايوا هي غادية لشي عراسيه؟ لا، راني مسافرة انا وراجلي لكادير، وغادي ننزلوا في واحد l'hôtel كبير 6 نجوم، وغيديروا واحد السهرة على شرفنا فيها الداودي والدكالي وناس اخرين. ايوا على هذا الحساب راجلك شي واحد مهم في البلاد. سعيد كتاتبي في دار الضريبه. شرينا نعم زي واحد الماكينة المدام ديال الصابون. اييه، وعطاوني واحد اليومين فكادير، واحد l'hôtel 6 ديال النجوم. مبروك مبروك يا الغادي في الطوموبيل، ها العرض ديالي الخبار كيك السي سعيد. اكادير انا مشيت ليه على رجليا ملي باقي دويوير. سي سعيد، سي سعيد. ها ها، وصلنا، شو وصلتني نوبتي؟ لا، نوبتك باقي بالحق. طلب السي عباس، طلب السي عباس يخلي لك نوبته. سي عباس، عرفتي مع انا جاني هاد التصافير على غفلة في الحقه، ما كنتش داير بحسابها، خصني نجمع الحوايج ونوجد راسي وجيت على خاطر كنتبادل انا وياك النوبه، انت عطيني نوبتك وانا نعطيك نوبتي. اسمح لي، يمكن ليش نعطيك نوبتي، راه عندي واحد العرس. عندك العرس، فرحان به، فرحان براسو مسكين. ما يمكنش. انا تيبان ليا ما مغوفش مزيان حتى نرجع من اكادير عاد نحسن. وهادو كنتسنى نوبتك. لا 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 لا، بسم الله. اش داك الشيء؟ هذا الخلاص ديال النوبة ديالي. اييه. باش نلقاها واجده. الله يعطيك الخير. يا الغادي. يا الغادي في الطوموبيل، العرض ديالي الخبار، يا الغادي في الطوموبيل، العرض ديالي الخبار، يا الغادي في الطوموبيل. زين. نعم. موجوده، جمعتي راسك؟ انت كتشوف البوليس كلهم مجموعين. اش هذا؟ ويلي، ايوا هذه الباليزه ديالي وهذيك باليزه امل وهذاك السويك ديالك. جوج باليزات وال sac، مالك غادي تعذبي ولا؟ وعلى يومين بلي نتو هادشي كله، اما كون كان شهر كون خصنا شوية ديال الحوايج. يا وعدي يا وعدي يا وعدي على التكاشت، واش انت غادية لختانه ولا؟ طلبه وتسليم. شوف، راه يقدروا رجال البلاد يشدونا في اكادير. ماما. نعم حبيبتي. ديري لي cartable باش يدير لي بابا التمارين. واخا. دابا انت هاد التمارين ديالك غادي يبقاو تابعيني حتى لاكادير؟ سعيد قادر هضر ودوز شوف لنا الطاكسي. تاكسي؟ هاد ال bagage ديالك راه خصو الكاميو. زين، ياك درتي لها شتات السنان؟ اييه. والراديو ديال ال six؟ حتى هو. عندك تنسي ليها ال casque. ولاش ال casque؟ الحديث ما فيه ثقة. امي ايوا يلاه راه حنا خارجين. اجا بنتي هاكي الكاسك ديال باك، سيري. سلامه مولدتي. السلامة ولد. ابرك ابرك من البوسان. واش انت فين غادية بالسلامة والعافية؟ غطي هذاك الراس فين؟ زيد غطي هذاك الراس مزيان. الله يهنيكم. امي حدا ممثل الغيبة يعطيك السر. الله غير كون انا بنيتي، سيري فوجي لي على راسك. سلام. والله يوصلكم على خير يا ربي يا بني. الله يهنيك الوالد، الله يهنيك الوالد. زيد بنيتي زيدي زيدي. هكا المعلم ديال هادو تما، الله يجزيك بخير. ايه لاله خديجة، عندك تنساي ما تجيبي لنا معاك زيت اركان من اكادير. الله يا ودي خيرك سابق. ايوا ما تنسايناش يا من اكادير. وهي الاولى. زيد. لا غادي تجيب لك ان شاء الله زيت الخروع، خليها حتى الحج وغادي تجيب لك الماء ديال الزمزم. طلعي. طلع بنيتي طلع. لا الماء زيد. بسم الله. زيدي شوية. ويلي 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 بلاتي سيدي بلاتي. سعيد ياك لاباس؟ نسيت الصابون اللي بلتي وخرقات الحمام. وسطونا القباب. ايه ايوا سير جيبيهم. يلا حيد. اقعد قال لك يلا حيد. المعلم ديرها marche الله يجازيك بخير، وصلنا للمحطه قبل نلقاو الكار مشى علينا. لا زوينة هادي. السلام عليكم. الله يحفظك المعلم. الله يحفظك المعلم. السلام عليكم. علي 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 وصلي على النبي بركة النبي. علي علي سعيد شري لي الحلوة. علي علي زيد اخويا راه ما بقى زيد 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 اخويا راه ما بقى زيد. الباقي الله غادي بلاش. زيد علي علي طويلة. علي وصلي على النبي. كل الصحة الصحة. علي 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 انوض لي يا سيدي من بلاصتي. بلاصتك؟ إيه. انت ما بانت لك هاد البلاصة؟ الكاميرا عامر بلايص. الله يهديك يا سيدي نوض لي من بلاصتي. هاد البلايص راه بالنوامر والنمره ديالي هي 11. النوامر؟ ايوا واش نوض. هذا كار ولا باطيمه؟ عندك الحق. بالنوامر. سمحي لي شحال هاد النمرة؟ هاد النمرة 11. وشحال النمرة؟ 12 ديالنا. 12 ديالك. صافي نوض سعيد، نوض سعيد، خلي المرا تجلس بلاصتها. سمحي لي. يلا سمحي لنا لاله. ما كاين باس. زيد. يا بسم الله. الحقيقة أنا أحسن من الليل. عاد زينت الصافرة. كنخدم لك نفسي أنا السعيد. شريت واحد الماكينة الصابون وربحت واحد ال week-end في أكادير. أنا خدام في دار الضريبة. وبلا شك أنت سميتك سعيدة ياك؟ وعندك رحلة في أكادير. يا الغادي في الطوموبيل. وعرضي لبلادي. اجي لهنا. غير خليتني هنا بحال هنا بحال هنا، الله يجيب الصحة والسلامة. اسمع، قسمت فمي بالله وما جيتي يا لا قلع هاد الكار. عافاك لاله، الله يعطيك الستر، ممكن تبدلي البلاصة؟ انت راه عارفه الرجال. واخا لاله، ما كاين باس. اجي يا سيدي، اجي اجي جلس حدا مراتك. ايوا انا غادي نمشي نجلس تما. ما كتبش القضية، ما فرزقش، ما كتبش في الحقيقة. راسي في راسي في راسي. عرفتي بنات اليوم كي دايرين؟ رقعت حدا وهي تزرب عليا دغيا. انا سميتي سعاد وغادي على كادير والله. حيد ال casque. ما كاين امان في الحديد. رجل الشبان، كل يا بنتي كل، صحة وراحة. ايوا دابا 5 بحال بحال هكا حتى كادير. شوية وفات تلاوي وكانت شوية غادي. والله العظيم هذا شحال هادي ما شفنا هكاك. السلام عليكم. الله يا حمدون بغيا ولا تليفون. عندكم هادشي، عندكم السيدية تتباع. يا الحبيب بلا من عار نعم يا سيدي يا حمدون لا بغيا ولا تليفون. بالصحة والراحة. الله يعطيك الصحة سعيد، انا غنمشي غير هنا ونجي. وما تعطل. لا ما تعطلش. الدنيا غزالة، عرفت امي الطواجن والشوا والدجاج المحمر. وقفنا في واحد station تغدينا يا امي، غدا فيه شلاضه وفيه ال dessert وفيه كلشي. وسيم. مصيبة في مشات هاد الكارثة. سلامه. انت هاد الهضرة كاع ما قلتها لي منا. لا راك تنهضر مع امي، كنعاود لها على الطريق كي دازت وكنسولها على الدراري. عاودي لها على الغدا، كنا الغدمي وبطاطا وزيتون وخلصها ب 50 درهم. سعيد صافي. زيد. سعيد سعيد. لاباس، ما نرجع للبلاصه فين كنت. لا كرشي ترونت عليا. ما ترون عليك واه، انت لقيتي كتميخليه هكا وكا وعلى البيض على سيكوك بالسيف. قول وقف. يوقف. خويا الله يخليك الشيفور، شي وقفه عافاك، شي وقفه. بابا بابا مشيت طواليت. كما قلتها منين نزلت ماما قبيل. كنت نقصي في داير هاكي. سمحينا الشريفة، هادشي باش زينا الميكا كنصح لكلشي. اجي بنيتي، اجي اجي، حنا وصلنا. زيدي. شكرا يا مس. شكرا. يلا. اويلي يا عباد الله، اويلي يا عباد الله، اويلي. والشيطان سعيد ياك لاباس؟ 13 مرة وقفتي مول الكار وحشمتي بيا انايا. وراك عارفه سعيد راني تندوخ. ملي كدوخي بقاي في داركم، اش بينكم وبين شي صفر؟ ولا واه. مرحبا بكم عندنا في اكادير، soyez bienvenus. اش قال سعيد؟ قال لك مرحبا بك في اكادير. مرحبا بك انت وميات، مرحبا بك انت والمدام في مراكش. صافي هذيك bienvenue. صافي صافي، انت بدي كتعرضي على ناس من دابا ولا؟ يلاه soyez bienvenue. moi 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 زيد. تعرضي لي هذه؟ يلا جدي تعرضي. حوايج زيد. السلام عليكم. أنا بسم الله. سعيد المقبول. سعيد المقبول. عندكم اسيدي السبت والحد. كيفاش زعما؟ يعني الحج ديالكم غيبدا حتى الغدا في الصباح. الحج ديالنا؟ لا زعما لوطيل اليوم ما في ديناش حتى الغدا السكن اليوم. يعني غادي تمشيو حتى الغدا في الصباح وتعاودوا ترجعوا. الله يا لالا الله، وفين غادي نباتوا؟ هذيك لالا انا ماشي مسؤوليتي، مسؤوليتي هي الوراق. الا بغيتو تباتوا هنايا ما عليكم تخلصوا. نباتوا هنا حبيبه؟ وشحال غادي نخلصوا؟ 2500 درهم. شحال؟ 2500 درهم، وإلا بغيتي العشاء 1000 درهم. شحال هي سعيد؟ 50000 ريال. الليلة؟ لا الشهر صافي، الشهر. الشهر؟ والله حتى رخيصة. كنسحب لي خوتي، كنت بغا وليداتي والوالدة مسكينه فوجوا معايا شوية. وخالتك وولادها وراجل خالتك. اشنو؟ انا عزي لي ال bagage وزيدي قدامي. اختي شكرا. حتى الغدا وعاودوا رجعوا. ان شاء الله الا بقينا في الحياة. زيدي 50000 ريال. 5000 ريال في الليلة. مشكلة. عارف. شكرا شكرا سيدي، الله يحفظك. Soyez le bienvenu. اي. قال لك soyez bienvenu، ما جاوبتيش. عرضي عليه ثاني هو مرته وامه، انت نحن اليوم في مراكش. صافي سعيد صافي. لا لا soyez bienvenu. بسم الله بسم الله. شنو نديرو دابا؟ اجي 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 اجي. الله، جلسي بنيتي جلسي. ما نديرش ليا. يا تصرحوا بعدا. يا زلمة هنا قالت لك soyez bienvenu. الشرفة ما يمكن لكمش تبقاو هنايا. علاش؟ حيت هنا ديال لوطيل. لا ماشي ديال المخزن. يلا يلا نوضوا نوضوا. زين. يلا. Soyez bienvenu. هزي الحوايج. يلا بنيتي يلا. سمح لنا الشريف. يلا يلا سيدي يلا. السلام عليكم. الله يخليك شي طاجين ديال ثلاث الناس والماء والدجاج. عييت امي عييت. زين حتى انا تما. بسم الله. شكرا شكرا عشان الله يرضى. انا بسم الله. سعيد. نعم. واش غادي نباتو هنايا؟ غير هاد الليلة، لا كاين شي حل اخر؟ عندك الحق، اللهم نباتو في القهوة ولا نمشيو نباتو في لوطيل ب 50000 ريال. هادشي غادي نديرو، اجي نتناوبو، مرة غمض انت عينيك مرة نغمضهم انايا، واحد فينا خصو يبقى فايق. زين بين زين زين انت، انا غادي نبقى فيها في القهوة الناس. صافي صافي هنا انا غادي نشرب القهوة. صافي. Pour procréer, les êtres vivants rivalisent de prouesses destinées à impressionner le sexe opposé. مرحبا. السلام عليكم. صباح الخير. مرحبا مرحبا. ايه سي مرحبا سيدي. العقد ديال الزواج ديالكم سيدي. نعم. العقد ديال الزواج. العقد ديال الزواج؟ لاش العقد؟ انت جبتي معك العقد؟ لا ما جبتوش شي. شوف سيدي راه خلينا في الدار في مراكش. العقد ضروري لنا. ولكن الشريفة ديالها مرتي هذه. شكون غيثبت من السيدة مراتك؟ اقسم بالحق الا هذه مرتي وهذه هذه راه بنتي. حنا درنا بلا عقد. بنتي قولي لي بلي انا باباك وهذيك ماماك. عمي عمي هذا بابا وهذه ماما وبلي ما راهش كاينه في الدار. زين جبتي الكتالوج ديال التصاور اللي درنا في العرس، جبتي وريه للسيد. لا ما جبتو شي. شوف جبت ال portable راه عندك فيهم التصاور ديال اختنا د ولدنا كمال. وريه وريه. فكرة زينة. البوليس ما كيامنوش ديك الهضرة، كيامنوا على الوثائق. بلاتي نوريك التصويرات. Bonjour bonjour. يعني اللي باغي يشرب بقي. Bonne journée. قول لي هاد النصارى عطاوك العقد تا هما؟ لا. وعلاش لا؟ حيت نصارى لا. وشنو هو الحل مولاي؟ الحل هو العقد سيدي. عرفتي ما نعقدوش الامور، الله يخليك هاد الحويجات. احنا جايين الله يخليك نشوفوا الحل. شتي انا عارفه راسي ما عندي زهر. ولا تنجي ملي تشارجي الحوايج هزها تكاشت ها الروايح، ديك الساعة فكري في العقد. واش غادي نديرو دابا؟ واش غادي نرجعوا؟ كيفاش نرجعوا؟ واش غادي نقول لهم انا في مراكش؟ نقول لهم مشيت لاكادير وبت واحد الليلة ها في القهوة بيت عساس وعطيني قتله للدجاج، ياك؟ عرفتي اش غادي تجري؟ غادي نمشيو نعيطوا على امك باش تصيفط لنا العقد، ياك عندها الصور ديال البيت. معلوم معلوم، ما عندها ال double ديال الساروت من النهار اللي تزوجنا. ولكن انا كاع ما في راسي قضية العقد. لا قضية السوارت. صافي سعيد، صافي سعيد، ما تقلقش، غير نرجعوا نبدل القفل. لا لا ان شاء الله الا رجعت غادي نبدل النسيبه. سعيد شوف دابا هادشي كله غادي يتصاوب، غير اجي. سعيد. ماما. نعم حبيبتي. واش هنايا نبقاو هنايا؟ لا حبيبه ديالي حنا شوية وغنمشيو. يا جبتك هاد النشرة اللي نشرتنا امك هنايا. سعيد الله يهديك غير صبر. ها هو وصل، هكا سيدي العقد ديالك. على سلامتنا. لا لا سمح لي ماشي ديالك، هذا ديال حمد السمسار. حمد السمسار تا هو مسكين تيتسنى العقد، عنده week-end تا هو فكادير. شوف دابا امك باش تصيفط لنا هذا الفاكس، شوفها كي عكسات، كون دابا صيفطتها باش تمشي عند شي فقيه ولا شي شوافه كون لقيتها في دار الجنعين وطارت. والله يهديك الله يهديك، راه غتصيفطو غتصيفطو. بغيت تصيفطو، انا خفتها لا داك المزرب دار ترون فيه تصيفط لها شي ورقة ديال الخدمة ولا الورقة ديال الدار ولا. بلاتي يا سيدي، ها هو وصل، هكا سيدي العقد ديالك. شكرا. ايوا اش قلت لك؟ ها هي صيفطاتو. شتي امي انا راها مرا ونص. سير الله هنيه كي رحمتينا، لا يرحمك. ها؟ بغيت نقول الله يرحمها منين ان شاء الله تموت. هاكا. هاي سعيد بلاتي نعطيوها، بسم الله. بلاتي شوف جينا عطيها تغلفو. لا لا غادي ندير الكادر. زيد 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 تحرك. السلام عليكم. ياك ما نجيب لك شهادة السكنة وعقد لي زياد وشهادة ديال حسن السلوك. لا العقد كافي، لكن عندكم واحد المشكل. مشكل؟ شنو هو هذا المشكل؟ البنت ما معكمش la réservation. قلتها لك، قلت لك ما تجيبهاش معنا، انت اللي جبتيها معك، اش نديروا لها دابا؟ عمي بغيت نعس مع ماما في الناموسيه. لا ما يمكنش، تخلص على 500 درهم الليلة. 500 درهم؟ هي نعم سيدي. عرفتي بيني وبينك غادي نعطيك واحد 100 درهم، ياك؟ الا جاب الله جيتي لمراكش سول فيا راني خدام في دار الضريبة، قول لهم السعيد راه يجيبوك حتى للدار. لا اسمح لي، الا حصلتوني غادي نخرج على الخدمة ديالي، je m'excuse. Bagagiste s'il vous plaît، ال bagage ديال هاد الناس. زيدي. تفضلوا. شكرا. سعيد سعيد اش كاين؟ اجي اجي. نعم. في الحقيقة ما كانش خاصنا نجيبو الدريه، كان خاصني نجي غير انا وياك. وحتى شي مرة اخرى داكشي اللي عطا الله هو هذاك، تتكون شي ربحه كبيرة فيها شي 20 يوم. قول لي واش هاد الناموسيه مصاوبينها بريش النعام؟ واش انا عرفت. المهم هاد الناموسيه احسن من هذيك اللي عندنا اللي خرج من هذوك الرسولات غير تيقربوا على ال réseau. شم الهوا شحال نقي. ويلي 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 ويلي. والبالكون، البالكون كيطلع على piscine سعيد. ماشي بحال داك الشرجم اللي عندنا، غير كتحلو وكتلاقى مع داك السيد العربي اللي تيبيع الدجاج. بابا بغيت نعوم. دخلي تكمشي كاع مع باباك وتعومي انتيا. دخلي راه الدوش. في الحقيقة غادي ندخلوا غادي نشري 4 الماكينات اخرين. بغيت فريكو سعيد. صافي نشوفوا. اي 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 اش كدير هذيك البروشه؟ بابا. الفرجة شدين سارة. سيري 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 غسلي رجليك، سيري غسلي رجليك، تبقاي توسخي ليهم المانط. سعيد، نعم. في الحقيقة ندمت على الجبلة الدرية، كان خاصني نجي غير انا وياك. زين، ما نكذبش عليك، انا زربت حتى درت الاولاد، كان عليا نبقى غير célibataire. سعيد، فين هما البالز؟ زين، البالز ايه خليتهم في الباب، قالتها مولاتها فرحة الحمام، رزمات حوايجها في الزنقة. بينا نتغداو، انا جيب لي ال côtelette. اش هذا؟ المنيو ديال le jour. شوف اختي، انا جيب لي القطبان وجيب لي الشوا وجيب لي الدجاج وجيب لي الشلايض والبقوله بالزيتون والخبز. والخبز هو اللي مهم، تهلاي فينا، ولا جاب الله جيت لمراكش نتهلا فيك اختي. numéro ال chambre ديالكم؟ 21. شوفوا غادي نغلقوا مزيان وما باقي نتفكروا الماكلة حتى العشية. نتوما صحاب الربحه. إيه. عندكم غير الحق في الفطور والعشاء. اليوم من عندنا الحق غير في العشاء. شوفوا غادي نتعشاو مزيان وبالناقش من هذا الغداء. يلا جمعوا راسكم، نتلاقاو معاك في العشاء ان شاء الله. شتي السرجيل ماشي هنا، السرجيل باقي اللي قدام لهيه. سعيد، شتي هنا الدنيا شحال غزاله، زوين عندهم هذا الشيء. هذا راه هو la gare ديال الباطويات. تبارك الله. السلام عليكم. ليه ما عمر هاد الخليجه؟ بسم الله. بسم الله. شكرا، الله يعاونكم. السلام عليكم. داير سيدي بخير؟ لا لا ماشي مجمر مزيان. ايه المهم عرفتي نعرفك شوية الفخر. شحال السيدي هذا؟ 10 دراهم. شوية الفخر عافاك. اكتب الكلمة التالية في المكان المناسب. ثمرة، ساق، درامات، بدور، نصر. هذيك الجدرة قراي بخاطرك ما كبرزتينا. الكلمة التالية في المكان المناسب. سعيد، هاك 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 هاد الشوية الأولى. زيدي بسم الله. بسم الله. الو الشاف، لوطيل كيتحرق. عرفتي سعيد شنو تشهيت؟ والله العظيم الا غير شي دلاحه باردة. هكا ودي لاباس، مالنا على هذا الهجوم هذا؟ هادشي باش ما كاين. اش هاد الفضيحة هادي؟ لا لا راه طيب معايا واحد شوية ديال السجل تغدينا به، ياك ما فيك الجوع نطيب لك هذوك الثلاثة. وشويتو هنايا؟ ويلي على فين بغيتو نشويوه؟ في la piscine؟ لا لا العافية ممنوعة، وزيد خلصتونا لوطيل. هز عليا هادشي ولدي. هي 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 هي. ما تقلقيش الشريفة، ما تقلقيش. الا هذاك المجمر خليوه لنا تنكونوا غاديين عافاك. تهلا ليا في هذاك المجمر، ما تقلقيش الشريفة، ما تقلقيش. شوف اش ما كاين، شوف اش ما كاين. داو المجمر، والله الا داوه. هو la faute ديالهم، هما اللي ما خلاوناش نتغداو في لوطيل. ولكن غادي نعجبك انايا، غدا غادي نمشيو واحد المجمر اخر ونطيبو في الحمام. ايه واللي عنده باب واحد الله يسدو عليه. ايه. زيدوا الزوج لكم شوية. طريق البحر ما بقى لها والو. ندمت على قلت لك خرج دورنا. ويلي راه الصندله دبرتني في رجلي يا سعيد. واحد يجي وسريح في هنا، ياك انا ما تعرف حتى حد. شوفي غادي نقبض تاكسي كاع ونخرجوا من باب واسع. تاكسي. زيد زيد طلعي طلعي طلعي. مهمتي. السلام عليكم. والله يجزيك بخير، طلعت البحر عافاك. يا قلت لك هذه هي طريق البحر. في بالك عليا ظريفين الزكان. قول لي واش دابا هاد الرملة هذه كتقلبني؟ واش انا جايب معايا مرا ولا جايب تشرونه؟ هاد الرملة كنت تتصلح للبني، كون لقيتيها طارت مني هنايا. سعيد البحر كيجيب الجوع. وانت كاع ضربتي هاد الدلاحه وباقي ضرب الجوع. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شنو هاد الرملة ديال هنايا؟ عندكم مخالفة ديال 100 درهم. مخالفة ديالاش؟ هاد الروينه ديال الدلاح. واه الله ودي، الدلاحه شناها ب 20 درهم ونخلصوا عليها مخالفة 100 درهم. وهذيك لاش تصلح؟ الزبل. وانا والكبيده ويا هي. فين هي حبيبه ديالي؟ هذيك اللي هي ها هي. ويلي يلي واه يا واه، والله الا قادر مفجاج. خاصني نجيب امي معايا في هادشي. جيبي جداك. نجيب معايا امي وراجل امي وخالتك وولادها الدراري والولاد والجيران. ايوا تفجيجه واش من تفجيجات؟ يا سعيد راه حنا فججنا، ولكن راه عينا عاوتاني. بابا بابا ولكن مني توحشت جدة وخوتي. انت اللي بقيتي كتقول لي تسناي بلاتي، كنقول لك ضرب الحديد ما حطو سخون. قعدنا 2 سنين. سعيد شوف شوف يلاه ها واش الطيارة شنو غتبعوا انت في الكار؟ صافي تمشي همزه وتجي همزه. هذيك ماشي زوفيتا اللي كانت جاتنا. سبحان الله العظيم، والله الا زويده يخلقوا من الشبه 40. يا طلعوني الكني في رجلي. زبيده شوف حنا حشومه حشومه سعيد، ويلي هذه السنين ما شفناها. يا ديك الخليقة اللي كتعيط لي. ديك الخليقة اللي كتعيط لي زينب صاحبتي. داك الفريكيس اللي معاها. اويلي على فريكيس طوبيس هذاك راجلها. صح. زبيده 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 كي دايرة؟ كي دايرة لاباس عليك؟ اش راجلي بنتي الله. ويلي فين هاد الغبور؟ اش غنقول لك، غير مع الوقت وكثرة المطارق. جلو راجلي عنده جوج باركوات ديال الحوت في المرسى، واحد كيدير فيه السردين ديال الحك وواحد كيدير فيه الحوت كواري. ياك الزول؟ لا معروف في المرسى. دابا تمشي للمرسى دابا تسولو تقول لهم جدو يقول لك هو. ايوا قولي لي راجلك باقي كتاتبي؟ لا ويلي الله قدم الاستقالة ديالو، دابا عنده واحد المكازه قداش. ياك ديالاش؟ ديال هذاك ديال ديال امك الصابون. هذا مشروع مزيان، دابا ما كاينش تدخل شي دار ما تلقاش فيها ماكينة الصابون. ايوا مزيان سعيدة هادي. جينا لكادير بصح. واش جيتو ديروا فيها؟ جينا باش حيت راجلي جاب واحد ال voyage ديال امك ديال الصابون، وجاي جاي جابنا نفوجو حتى حنايا ونزلنا في واحد l'hôtel هنايا غزال. يلا يلا معنا تشوفوه. والله القسم الحبيبة يكون ما كنتوش نازلين في هذا l'hôtel واخا شي شوية ماشي حتى لهيك، والله كون عيطوا لي نعطيكم السيرو ديال الفيلا ديالنا en face مع البحر من اكادير وفلا الفوق. تبارك الله. المدام دابا يمشيو معنا. لا دابا نتوما اللي غادي تمشيو معنا، حيت غادي نعرضوا عليكم العشاء في l'hôtel اللي نازلين فيه. ياك سعيد؟ اييه الله ودي. مرحبا مرحبا مرحبا، تفضلوا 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 تفضل هاسي جلال. سنين هذه شفتك يا اختي. صبروا والله العظيم. سعيد، ما فهمتش لهاد l'appareil. ها؟ L'appareil؟ شنو l'appareil؟ هادي ما فهمتش ليها. هذيك ساهل الحالة، تيصوروا بها الناس، تيجبدوا الفيلم، تيلوحوا l'appareil. هذيك بالفرنساويه سميتها jetable. شكون اللي صاوب هذا ال jetable؟ شكون اللي صاوبها؟ هذاك واحد الحداد صاحبي باه كزار، تيبيع الخضرة في الرحبه ديال الزرع. هذيك اللي صاوب هذوك البلاوات ديال الجابون. هكاك. الو، ايه، شكون؟ سي الجلالي. شوف، قولي يتسناونا، احنا غادي نلبسوا حوايجنا وننزلوا. سعيد، قول لهم يشربوا شي حاجة على حسابنا. شوف، قالت لي مرتي نقول لك قول لهم يشربوا شي حاجة على حسابنا. ايه عطيهم. تبارك الله عليك، شكرا شكرا. بابا شكون؟ السي الجلالي. اجي لا، يا قلت لي عرضك الدبيه صدقات داروها بصح. وصافي غير خليهم، منها يقصروا معنا هاد الليلة، نلقاو مع من نقرقبوا الناب. هكاك قولي تلقى على من تفايشي، ماشي تقرقبوا الناب. تبارك عليهم راجلي كيبيع لماك الصابون، لو انا كنبيع لماك ديال الحصاد. ايوا صافي، مالها بغات تفايش عليا، اللهم نفايش عليها انا. اجي بعدا مالنا كاع على هاد القرع نمشطو ليه راسو، مالنا كاع عليه. سعيد، البنت كتسمع زين. بعدا قالت هاد البنت كي بغينا نديرو ليها؟ صافي كون هاني. دابا البنية داك السيرو زعما لا امل تام. كون هاني، هذاك السيرو راه تقبطله، راه بنت باش كبرتني امي. زينب، زبيده، كي دايرة؟ كي دايرة؟ اخبارك؟ لاباس عليك؟ اهلا سيدي، كي داير؟ بخير الحمد لله. دابا جالسين عندنا السيد، قالنا خذوا اللي بغيتو، والله العظيم الا حشمنا. ولي مرحبا ومية مرحبا، كلوا وشربوا كي بغيتو. لاله زبيده راها اختي. بارك الله فيك. انا دايرة الريجيم، كناخذ تفاحة في الصباح وتفاحه في العشية. قول لي عقلتي على ديك الشوافه اللي كنا كنمشيو للصندوق؟ زبيده يلا تعشاو، يلا يلا انا شواك. واش كاع هادشي باقي بغينا نتعشاو ورانا مزبل الشاي. سعيد رحب معايا بالناس، يلا بركة. مرحبا، يلا مرحبا. اللي فين العشاء؟ مرحبا بك العشاء. لا لا ما تخافش، كلشي جا. شوف شوف كلشي جا، تعشى مرحبا. مرحبا. كلشي احسن. سجلل صحة وراحة. أنا مزدي صحاب زين. واش هاد السيد كان مشدود؟ سعيد بركة. قلتي لي راجلك كيبيع ويشري في الماكن ديال الصابون ياك؟ اخر ما كاين. راجلي جلو يلا شرا واحد ال bateau غيبدا يجيب ليه السلعة من الشينوا. ايوا قلت مع راسي غادي للشينوا يدوز على الجابون يجيب الماكينات ديال الصابون من تما، غير بطاطا ياك جلول كتصبن وكتفلل وكتعصر وكتصلح ياك جلول. شو جلول ما تحسب عليهم والو في ال transport وشي الاخر نص بالنص واخا. وعلاش لا ياك سعيد؟ ولكن انا ما عنديش، انا ما عندي. اش ما عندك سعيد؟ فلوس زبيده عليا داك الشكل ديالي. واخا من بعد. لا سعيد راجلي بغا يقول زعما راه ما عندوش المانع، غير نساليو هادشي دابا، هاد الهمزة اللي عندنا فكادير. لا ماشي الهمزة، سميتها ديك الصفقة هادي ديك الساعات نديرو البروجيات مجموعين. جلو بصحة والراحة نعماز. الله يعطيك الصحة. كون ابو سعيد كون معكم حشمتوا ولا؟ لا ما حشمنا ولا. Pardon madame, messieurs, تاخذوا شي حاجة من بعد؟ لا صافي بارك الله يجعل. لا عندكم الدجاج ياك؟ جيب لي واحد الدجاجة محمرة، واحد الستيفه ديال القطوان ديال ال bébé. La dinde. انا يا جيب لي saumon مشوي ومتكين عليه واحد جوج ديال القريعات مشويين حتى هما في واحد البويصه صافي. انا جيب لي واحد صافي. واش لولا هادشي اللي طلبتي، واش بغيت تاكلو ولا بغيت تديه معاك للدار؟ Bien sûr غادي ناكلو، ولا كاع كتب الله وبقات شي حاجة راه غادي ندوها معنا المايكل، ياك؟ مايكل. آه مايكل، مايكل الكليب ديالنا. سعيد، عافاك عافاك، عيط عيط للسرباي درنا شي تصويره مجموعين. الله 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 الله، كنحماق على التصاور. صوريني صوريني نشوف راسي واش قر فيا الريجيم. درنا شي فوتوكوبي. هاد l'appareil noir et blanc. اه، داكشي ديال بكري، اه باينه. Qui dit études dit travail, qui dit taf te dit thune, qui dit qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, dit famille dit tiers-monde, qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille. وحرمه. سعيد، شكون حرامو؟ حرمه هو زعما انت مراتي. هكاك. دابا هادشي كله على قبل راجلك؟ ايه، اما شتي والو، هنا كادوات وهنا بورطابلات وزيد وزيد، الدار عندنا عامره. سمعتي سمعتي قال. لا، هذا ولا براد بيت هذا. رجالتي، هاو دابا جا با جلول، هو اسمع النور، اجي واحد البراد ديال هذا، نجيب واحد ديال با جلول فين بغا يخرجنا. Que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand il y en a plus, il y en a encore. قول لي اخويا الله يخليك، ماشي هذاك هو السي سعيد اللي خدام في دار الضريبه؟ هو سميتو سعيد ولكن ما خدام دار الضريبه، السيد راه تاجر كبير كيبيع ويشري في هادشي ديال ماكينة الصابون. كيبيع ويشري في المواكن ديال الصابون؟ ايه، انا راه نسيبو مجوج بختو، اجي لك ما بغيتو نوقف لك معاه ولا شي حاجة ولا كني هانيه. سعيد، تهلينا فيهم بعدا، داو ما يعاودوا. ايه، داو ما يعاودوا بالحق. هذاك الراجل تبارك الله اش دار الماكله، الدنيا في نعمه الله، اللهم بارك. شوف حبيبي، ما يبقاش فيك الحال، حتى هما ملي يعرضوا علينا ديك الساعة ترى ما عندك. ملي يعرضوا علينا، عرفتي يا زين باش ديري؟ الله يجزيك بخير، لما طفي عليك الدخل نتسرح واحد شويه، عرفتي راه الناس قادمين. يا ربي. ماما. مالك حبيبتي؟ طار لي الناس. سعيد سعيد، شوف البنت حداك مالها. راه قالت ماما ماشي بابا، وزيدون ما غاديش يشوف لها، ولا عرفتي عطيها شوية ال sirop، ولا عطيني هذاك ال sirop نيت هنايا. علاش ناوي تنعس؟ الى كتاب. والله لا هو اش كيدير هنا؟ اش يدير هنا؟ جاي تبرع سيدي مع راسو في l'hôtel. صوروا صوروا. سولوا المدير اللي قال لك سي سعيد شريف ونزيه وما كيشد رشوة. صباح الخير نعمس، انا حسن نعمس. ايه، جبت لك اسيدي واحد الخبر. عرفتي سي سعيد؟ هي نعم سي سعيد اللي خدام معنا نازل ليك في احسن اوتيل في اكادير، وماشي غير هو بوحدو، هو ومراته وبنته. هي نعم داكشي اللي درنا صورناه. واخا نعمس بسلامة سيدي. سعيد شكون تيدق عليه هنا؟ يمكن جابوا لنا المجمر ديالنا هاد الناس. Bonjour، اش كدير لاله؟ خير داكشي راه خدمتي انا la femme de ménage. وجيتي كتسولي على شي حد؟ لا سيدي جيت نجمع البيت. ولكن حنا راه زايدين هاد الليلة هادي. لا انا خدامه هنايا. قولي انت خدامه في l'hôtel؟ ايه. ولكن اش هاد الريحة عندكم؟ هذيك الريحة هي درنا شي سريديلات واحد الشيوه صوبتها مدام وصافي. كنخدم لك زينب مرتي. سعيد شكون هاد خيتي هادي؟ هادي واحد المراة خدامه هنا في l'hôtel، وشي واحد الا ما جابش معاه مرتو تجي لعندو. كتجي عنده؟ كتجي عنده باش تتصاوب ليه البيت. ايوا الحمد لله اللي جيت معاك. المهم الا خاصكم شي حاجة دوروا لي التليفون. لا خلي غير داكشي تتخرجي وغادي نجي نجمع البيت. Bonne fin séjour. شكرا. والله العظيم انا ما عرفتي اللي ضربها بشي نعسه نتسرح. خاصني الناس. بابا انت تجيني la piscine. شنو؟ عافاك عافاك يا سعيد، راه حنا جينا نفوجو ما جيناش نعسو. نوض نوض يلاه دينا نعومو. نعومو؟ بالي علاش chambre باش نعوم؟ لا غادي ندي لك ال pneu ديال التراكتور. عومي غير هنا فين صافي. غير تما. عندك تغرقي ولا تشربي الماء. اجا بنيتي اجي قربي عومي غير هنايا. عندك لا تشربي الماء. هاكاك. زين. نعم. واش عقلتي نهار فاش جيت نخطبك؟ ها كنتي مخبيه في البيت وتطلع عليا من الشرجم مرة مرة وكتقول لي في خاطرك هذاك بوزي عليا ما غاديش نقبلو. ولكن حتى انت راه كنتي كتبات تحت الشرجم نهار اللي حصلك با ما حملكش. لا باك تفرو هو مات. كان بغا يعطيك لذاك الفقيه اللي تيكتب الحروزه. لا قالك راه كان استاذ تبارك الله. سعيد. زين قول لي سعيد قداش كتبغيني في الدنيا؟ قد هاد la piscine كلشي، هاد la piscine كل. زين فين هي بنتي؟ غرقات بنتنا. بنتي. ماما هانينا. الله يرضي عليك. اجي قلتي. Bonjour madame, bonjour monsieur, qu'est-ce que vous désirez boire؟ واش الاخ مغربي؟ اييه مغربي يا سيدي. علاش كتهضر معايا بالفرنساويه؟ بنت لك شاب ولا عينيه زرقين؟ لا غير قضيته الفاسدة. شنو غادي تشربوا؟ بابا انا مناضه. واخا جيب لي الله يخليك crème caramel ولا عرفتي pardon. واش هادشي اللي غادي نشربو على حساب الربحه ولا على حسابنا؟ الربحه ما فهمتش. حيت انا وراجلي راه شرينا ماكينة الصابون في مراكش، ربحنا week-end في اكادير. وهما ملي ربحنا ال week-end صيفطونا لهنا. وهذيك المكازه اللي شرينا منها الماكينة كنديرها بقرعه. وهاد القرعة ما تجي غير فينا حنايا. انا كنعرف تخلصوني وربحوا ماكينة الصابون ولا ماكينة الخيطه، شنو تشربوا؟ حنا اليوم انا ومدام صايمين. تقبل الله غير اجر، تقبل الله. سعيد عرفتي شنو تشهيت؟ تشهيت غنمشي دايرة الحنة لمراكش. عرفتي تشهيت انا؟ الحق بغيت شي قهوة من ديك الترموسه اللي جبتي هي الاولى وشي فقاس. القهوة كاينه ولكن الفقاس ما بقاش شي. خويا راه تحت ما تيشوف كلها مشطومه. الا شافونا راه قهوتنا واش مخلصينها هاد. يلاه زيد كولي حتى انت. لا جبت عا كاس واحد. هاك شرب. سعيد لاباس؟ اش هادشي؟ اختي الشريفة الله يجزيك بخير، اش هادشي واقع جا؟ واحد بنيه صغيرة حاصله في ال ascenseur كيقلبوا على عائلتها. واش دات شي ascenseur؟ بالحق هاد الوالدين اللي خصهم العصا. سعيد. نعم. فين البنت؟ البنت واقيلا هي اللي كاينه في ال ascenseur. حبيبي. هذيك الشجرة معروفه، هذيك الشجرة. شد قدي، شوفي البنت فين البنت. بقاو على با جلول فين ساكنة. يا الباطوات وما يديروا. في الحقيقة خصنا شي bateau في مراكش. فين هاد با جلول هذا؟ فين بينا نلقاو هادشي؟ بابا بابا عييت. عييت اجي بنتي زيد. هوب. سعيد نسول هاد البنات اختي. اجي اختي عافاك. تنسول على واحد سميتو جلول، جلول شي واحد جلول. لا لا ما عمري ما سمعت السميات. لا راه جلول ومراته سميتها زبيده، راهم هنايا عندهم البطوات ديال الحوت هنا في اكادير معروفين. لا لا بخير، ما عمرنا ما سمعنا بالسميه هذه. شكرا اختي، سمحي لنا. ماشي مشكل. يلا زيدي. زعما معروفين في المدينة. معروفين عندك انتيا زبيده صاحبتي. يا بنيتي انا اللي عيد دابا، نزلي. زيدي انا بنتي. اي اجي وليت نسولك الله يرضي عليك. هذا واحد السيد سميتو الجلالي عنده الباطوات البحر وداكشي، فين هي دارو هنايا؟ لا لا سعيد ياك ما نقلتي لدريسه مزاقله. وصلنا طلع 20 عام وانا خدام في دار الضريبة ما تنزقل حرف قال لك نقل لدريسه مزاقله. تقول 20 عام وانت خدام في دار الضريبة عمرك ما طفرتيه. ايتا انت بالك عليك متخسر الهضرة. فين هاد زماني ولا دابا قدمت؟ صافي صافي. صافي صافي. باجلول. زبيده. باجلول. زبيده. باجلول. زبيده. السي الجلالي. سلعة نسيتيني وحرام ليك. زبيده. اخويا الجلالي. السي الجلالي. ليك. واجلول. زبيده. حشي اش واقع؟ عرفتي شكون كيعيط؟ داك خينا هو جا لهنا. ياك ما شافوك؟ لا لا ما شافنيش. ناري ناري ويعرفوك jardinier. صافي بصح شوفي كاين المدام. كاين المدام قريبه تخرج. شوف هاك. اوبا جلول. لا لا ما شافنيش. لا لا سربي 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 قبل ما يدير لنا فضيحة هنايا. المدام راه غتخرج دابا وجدت لها السواد ديال الطوموبيل. شنو اللي خص؟ زينب. اهلا. بوسي خالتي. او لا لا اي اي اي. عرفتي ما خليت فين قلبت عليك. مرحبا هذا نهار كبير هذا. الحمد لله الله يبارك فيك. مرحبا مرحبا. كلشي مايكل. هذاك سميتو كيخرج لينا مايكل. ما كتعطيوش ال sirop؟ كنعطيو الحليب وال sirop وكلشي. مرحبا مرحبا. عرفتي شنو موجد لكم واحد المفاجاة اليوم. شوف لي الطوموبيل عافاك. ايه واخا الطوموبيل داها الشيفور. تاع الشيفور نسيت ولكن قريبين انا زيد نمشي سعيد. قلت لك واحد المفاجاة وجدت لكم ولكن نمشي ولا رجلينا. مرحبا با سعيد. مرحبا با جلول. لا زين بسم الله. مرحبا. لا شوف الحمد طوابيه. با جلول الحب ديالو ما كانش بزاف. انا من البطولة هنايا. البطولة ديالي انا ما كيتعطلوش. با سعيد سيدي الهلال سيدي راه مزيان. يوقف العظام وكيقوي العضلات. فيه بزاف ديال الحوايج مزيانين. جلول كيتقطع على السردين. طلع ليه داكشي ديال اللحم و la dinde والدجاج في الراس. ياك جلول. يمشي شوية في الفيلا. سيدنا حلو حقيقة كلشي نشوف الخدامة ديالي والزعفران ديالهم ونعاود نرجع. فقصوا الخدامة. انا غادي نمشي بلاتي بلاتي انا نجي معاك. ماشي غير ناخذ واحد جوج كوربات ديال langouste. كلوا السردين. المعلم اتق الله يخليك. واش هاد الحوت جابوا لكم واحد السيد سميتو جلول؟ باش ولا جلول اللي كان جالس معنا هو ومراتو راه عندهم جوج باركوات في البحر. كنعرف حتى شي جلول هذا، كنعرف كاع مال البركوت الجلول ما عرفتش. سعيد يمكن تيصيفطوا الخدامة ديالهم. قول لي شحال كتسالى في القضية؟ 300 درهم. واخا جيب لي واحد الوريقه الله يخليك. ماما ماما، خالتي زبيدة وراجلها خدام تاكسي ومشاو. فين مشاو؟ مشاو للدار يشوفوا الغدا واش طاب ولا تحرق. على سيدي شوف. شوف اسيدي، راه ماشي حنا اللي غادي نخلصوها، راه شتيهم جالسين معانا. يخلصوا؟ انا ما سمعتيش بنت اللي قالت لك راه مشاو في التاكسي. شكون بحالهم؟ تغداو على حسابنا وتعشاو على حسابنا البارح، كلشي على حسابنا. ايوا غير بلاتي، غير بلاتي يا زبيده ونشوفك. حتى تلقايها غتشوفيها. طاق. سعيد مالك؟ ملي تغديت انا ب 6000 ريال في الغدا، وباش بالسردين. واه شحال ولا فيك ديال النقير، منا ما نستاهلوش، غادي توحل علينا. ازين 6000 ريال راه المصروف ديال السيمانة. انت ما شتيش اللي كيتغدى ب 60000 ريال، وحين تتخلص ب 40 مليون في الشهر. اما انا الشهر تنكملو بالبيض ومطيشه وديال الحك. بابا اجي علمني نلعب تنس. لا غادي نعلمك تلعبي الجولف. ربي سعيد لا بدل الساعة بخرى ونعلم البنت تلعب. نعلمها دابا نسمعك تسحب واش انا هو هشام. ارازي. لا الكروج. صافي صافي، نوض نوض علم البنت مسكينه من الصباح وهي كطلبك. نوض عليك الستر، نوض. بسم الله. زيد الكره اخرى. هلا البنية، واش دير راسك؟ دير المضرب بحال هكا. حفظ الله ستر. انا انتي ها يلا وجد ضربي الكره مزيان ولا خرجت على الخط راكي رابحه. يلا طاكي هاجي ارض الوالدين. سعيد انا خاصني نشري شي بلغه لامي مسكينه، راه مقابلنا الدار والدراري. اودي راه محال واش نلقاو شي بلغه هنا قد امك تتلبس 46. لا يحييك. انا راجلي صغار قدهم قد دياولي. المهم ما تفوتيش 50 درهم ولا 60 درهم. شري لي هذا. لا لا هذا، لا هذا نشريك هذا اللي ما فيه باش تركبي عليه. يلا اما هذاك راكب عليه واحد. صغيرة. ماما ماما. نعم حبيبتي. خالتي زبيده. فين هما؟ هما والله لا هما. واش لي؟ عاوتاني هاد المصيبة. سعيد شتي دابا يلا اليوم غادي ندونا انا وياهم هاد السوق. بحال واقع والو. غنديرو بحال هادشي ماشي ديما. ويلي شوي طالعه. ويلي يا زبيده، ويلي يا زينب. ابا سعيد رجعت لدرت هكا قلقتكم طرتو. جا واحد الفاكس مهم من بنغلاديش ياك اللول. يا شوف عرفتي واحد البطل بغيت يتباع ومشيت ندركو قبل، عرفتي السماسريه يدير هكا وطاروا لك به. ها هو. الو وي شوف اخويا انا مليار ما غاديش نعطي لك 950 مليون. لا شوف بغيتي ما double appel. قول لي اش كديروا هنا؟ لا حنا جينا نشريو غير الباروك نديوه معنا لكادير مراكش. ايوا غادي نديكم لواحد البوتيكا كيبيعوا ال classe ديال la classe، راه صاحب راجل يلا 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 اسمعونا اسمعونا واش سمعتي اش قالت؟ قالت لك ال classe. انا مزوقه فيك يا سعيد، ما تحشمنيش قدامهم. صافي انا غادي نتصرف. غادي تتصرفي ما تفوتيش 50 خلاص سيدي سعيد. يلا يلا حنا شغال نجيبو. المهم القضية دابا راه ولات حامضه، حنا غادي نوصلوهم للبوتيك نديروا لهم خاوية في عمرهم ونضربوها بسلسه. وصافي واخا ندير داكشي تقبل. يلا با سعيد يلا. نوصلوا للبوتيك كيفاش غنديروا؟ هاي هاي السي سعيد. ها كي جيتك؟ ها تبرع عليا مع راسك. ما عندي ما نساك. قضية مبرده هنايا. ايوا. سعيد. شوف شوف. واش هادي بنتي لامك؟ اسكت ما تحشمنيش. زبيده اختي شحال كدير هادي؟ رخيصة غير 1000 درهم. سعيد شحال هي 1000 درهم؟ 20000 ريال، وراه غادي نجيب بها انا 20 صايه بحال هذا. ودابا واش غادي نديرو خالنا حصلنا؟ غادي نديرو، غادي نتكسف مع راسنا، والسيد ها هو الله يعمر هذا راه غادي يخلص. ايوا خذي لك هذه الحبيبة، شي شحال زوينة. والله الا انت سعيد شوف جوجت. جات معاك ولكن انت كبيرة على هادي. وسعيد خذ داك الشربيسه من هذوك اللي حداك راه مزيانين. هادشي راه زين، ولكن خوك راه ما جابش الشويك، خليته في لوطيل. ماشي مشكل، جلول يسلفك ياك جلول. الله يا با سعيد، راه دابا ولينا عائلة وحدانية. ايوا وباش غنسلفو كي غدير لهم؟ سكتي دابا انت، انا غادي نخلص وغادي ندير ما بغيت في ال facture وما غادي يقشع والو، وغدا غادي نشد فلوسي مضوب الليل. سعيد واش بصح ما جبتيش الشيك؟ لا في الحقيقة الشيك عندي، ولكن هذه المناسبة باش نفديو الضربة ديالنا، الفلوس اللي مشاو في العشاء وفي الغداء ديال المناسبة هذه. اجي ولا ما عطيناهمش فلوسهم جاو ضربوا لنا شوها؟ لا لا لا، وقتها فاش يجيو غدا لوطيل مع الصباح، حنا تلقانا في مراكش، تلقاني تناكل باولو في جمال فينا. وجلول انا خذي كتلف على حسابي تدير شي 24000 ريال. هذا الشكل ما اللون ما شوية ما كيجيش معاه. هاك اختي. كيبان ليا ما كاين هروب. لا با جلول. شحال مبروك هادي. الله يجزيك الخير. الو السلام عليكم. شكون؟ السي مصطفى؟ شكون السي مصطفى؟ نعم المدير. احتراماتي نعمس، كي داير نعمس؟ فين انا؟ نعمس فكادير صافي. داكشي اللي قالوا لك على حق. اش قالوا لك نعمس؟ ولكن نعمس راه عطله تنجيو نتفاهموا. علاش بينا نتفاهموا نعمس؟ لا لا نعمس راهي رحنت مرتي شات واحد الماكينة الصابون، وهذوك اللي باعوا لها الماكينة داروا واحد القرعة في المكازا وربحنا واحد اليومين فكادير. هادشي اللي كاين. العقوبة ليك نعمس. ومني الو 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 زين. نعم. هذا شي برقاق مصيفط المدير باش يراقبني. علاش غادي يراقبك؟ مالو فين كيعرفك؟ سعيد شوف شوف شتي انا والله حتى واعرة، كيجي معايا الرومي. تخيل ندخل عليهم بحال هكا في الدريبه، كلشي غادي يحل فمو. سعيد ياك ما سرقتي شي حاجة الزغبي؟ زين برخفي عليا الله يخليك. شوف سعيد، الا كنت سرقتي شي حاجة ولا خروطتي غير قولها ليا، انا راه نسترك سرك في بير. زين خلي هاد الليلة تدوز بخير وعلى خير وطفي الضو. بابا بغيت نلعب مازال. خليك بنتي حتى الغدا ان شاء الله، ملي غادي نكونوا مسافرين لمراكش وراهي ما تلعبي في الكار. زين ياك ما يكون هذاك السرباية الفطور هو اللي بند بينا؟ وفين عارفك هاد السرباي اللي غادي يبرقك بيك؟ إذن ما يكون هذاك الجلاي راجل صاحبتك، باين عليه عنده ديك فصلة برقاق. سعيد نعس نعس. نعس نعس ما ينزل الحكام. السلام عليكم. اهلا وسهلا. صافا سيدي. شكرا. سلامة سيدي الله يرحم الوالدين. شكرا. بلاتي سيدي شوف عندكم شي حاجة ما تخلصوا. نعم. ياك سيدي كلشي على حساب الشركة. لا لا لا، كاين عندكم باتا فابور والفطور والعشاء ديال جوج الناس، والباقي على حسابكم. عندكم غير العشاء ديال نهار السبت 2700 درهم. شحال سعيد؟ 54000 ريال. زيد على سيدي فلوس ديال البنت وفطورات والعصيرات، المجموع 9000 درهم. شحال سعيد؟ 180000 ريال. 180000 ريال. زين زين زين، ايه نوضي راه بيتزعنا فلوس السبيطار. دابا تخسر نعيط للبوليس دام جوج. والله الا لا صافي ما داكش. سعيد اش كاين؟ اش كاين؟ واقيلا امي ماتت. شو مات؟ زغرتي زغرتي زعما غوتي غوتي. ميمتي يا ميمتي، ويلي مالهم شادين service هادو العزايت يعزيو. الله الله يا ميمتي، مشيتي صغيرة مازالت ما درتي والو في الدنيا. صغيرة السبع. ها باقي واقف، دخل شوف اش واقع. شفتي ال ticket؟ ticket؟ ياك ما قلبوا ولا دار ردوها ليا سينما. وشكون عرف؟ دخل دخل على كاينه السيبه ولا؟ ايوا زوينة هادي، الا بغيت ندخل داري خصني نقبض ال service. الله يخليك من دار الهنيه في السلطنة. لا هنيه؟ ويلي ويلي ويلي. شوفي تجي النوبة. اش هذا؟ واش انا عندي اليوم العالمي للتصبين والتفريك والتصليح؟ الله يا امي الله، واش باغا تخسري ليا الماكينة؟ انا مازال ما صبنتش بها. وانا مازال ما خلصت الطريطه الاولى. لا طيروا لك نسيبي العزيز، ايوا الماكينة واقفة واقفة، قلنا نخدموها، منها نجربوها ومنها ندوروا بها الحركة. وانت يا ما فراسك. لا عزيزك مالو؟ جراو عليه من الخدمة، ها انت شوفي، ها هو كيضرب المصلوح على راسو. ما عندي ما نتسالك، يجريو عليا الخدمة ويجي يبدا يضرب ليا المصلوح هنايا. وعرفتي اش دري؟ جري عليه تلقيه حتى يخدم ويدور الحركة وعاوتاني تزوجي به. سمعتي؟ شوف لا تقول انت لا وركمان ولا سبرديله. لا يتكلموا شي ناس تيسولوا في برا. شكون؟ شي ناس تيسولوا في على برا. شي ناس تيسولوا على برا. واخا ها هو الزبون ديالنا اللي ربح كمل العطلة ديالو، هو ناشط وفرحان بالعطله وما كاين الزبون. سي سعيد الشركة ديالنا كتزيدك يومين اخرى بمدينة طنجه. طنجه؟ سعيد انا مزوقه بغيت نشوف جبل الطر. على ما قلت هذاك الطر اللي ضربوا لنا فكاتير، انا غادي نصيفطك للانجليز. اما طنجه والله لا حطيتي فيها رجليك، ولكن غادي نصيفط ليها ماما وراجلها باش نتهنى منهم. هاي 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 شاندي سيدي السعيد ربح لينا، سيدي السعيد ربح لينا. وكل شيء والا كل شيء تما تكا. Voilà, c'était El Makina, réalisé donc par Mohamed Abderrahman Tazi, auquel 2M a consacré un spécial durant ce mois de juillet, un spécial qui continue la semaine prochaine. Et ce sera cette fois-ci toujours avec Abdullah Ferkous et Bouchra Hrish. Merci d'être avec nous et à